عسلامة monsieur. Bonjour, ça va؟ لاباس الحمد لله، انت لاباس؟ الحمد لله، عرفنا عليك. سموني ماجد، نسكن في وهران. Je suis revendeur de voitures, courtier نبيع نشري في الوطن. قداش عندك من اللي جيت لتونس؟ Ça fait une semaine. شو عملت فيها السومان؟ حوست، تفرهكت، درت bien. Ça va bien، الحمد لله. نزلت مطولة؟ شوية، 4 jours ولا ونروح ان شاء الله. خيرت انك تجي في اخر الصيف معناها؟ واه، على الغاشي، parce que كي تجي في اوتو كاع شغل غاشي بزاف، ما تكونيش à l'aise. هذه هي، حنا نبغوا ال calme. انت قلت لي تبيع معناها التجارة نتاع السيارات. واه، je suis revendeur de voitures. في السوق، في ال marché، نبيع ونشري. مستعملة معناها بالطبيعه. Zéro compteur ومستعمله، في زوج. يشريو برشا غاديكا؟ ما يشريوش؟ اسوام السيارات؟ يشرو، oui، يشرو normal، الحمد لله، يشرو bien. شاولا السومه راهي شوية pour le moment راهي طالعه، شاولا ça marche، الناس كاع تشري. طالعه برشا؟ شوية شويه، كل l'auto سومتها وكل واحد على حساب ال budget تاعه شي يشري. الاكثرية يحبوا السيارات الفاخره. واه، في الجزائر عندنا في وهران، Alger bien sûr، واه يحبوا سيارات. الاسوام تكون طالعه بالطبيعه. واه، قلت لك على حسب كل واحد budget تاعه. انت عندك 60 مليون تشري ماروتي، عندك 400 مليون تشري مرسيدس. مثلا باش نسالك انت مادامك التاجر، سيارتك فاخره؟ Pour le moment عندي سيزوكي سيليريو 2022، ça va. كان عندي بيكانتو، كان عندي، نخدم الكيا بزاف. بما انك انت التاجر، ماذا بك ديما تكون سيارتك احسن سياره. و ma femme elle a Clio 4. سينيورا تاعي ما نجمش نبينها، الحرمة لا يجوز مرتي نبينها في كاميرا. Dédicace tous les Algériens، معليش ندير dédicace؟ بالطبيعه. تحية السيد الرئيس عبد المجيد تبون في الغيبيه، شنقريحه، كاع les Algériens موتوا عليكم. و dédicace ناس مارسي، ناس بيسكرا، les Tunisiens، les Marocains، les تعيش في الخارج انت والا مقيم؟ في وهران انايا، في بوروكول بالضبط، au bord de la mer، في البحر. قلت لي ما نحبش نبين مرتي. لينا، coucou، oui. قلت لي ما نحبش نبين مرتي، ما تخرجش في الكاميرا. Oui، واه، العادات والتقاليد تاعنا، الحرمه، ما نجمش، مرتي هذه حلالي، ما نجمش، حاجة personnelle. Donc ما يشوفها حتى حد؟ لا والو، شوفها غير انا، واه، نبلع عليها في الدار ما تخرجش. لكن ها في الشارع تنجم يشوفوها؟ هنا في تونس normal، زعما يشوفوها عادي في الشارع، باينة باللي غادي يشوفوا، ما غاديش نعمي لهم عينيهم. شنو؟ يعني في الشارع. فهمتي، يشوفونا العديان، اولا شافوا مرتي العديان واعره، كي غادي نديروا؟ عديان. هما برشا ما يحبوا لكمش الخير. ماشي question وين تروحي، الدنيا هذه لو كان دروك كنتي تعرفي شكون اللي راهم يهضروا فيك ما تامنيش، شكون اللي راهم يخطوا لك باش يطيحوك ما تامنيش، خلوها على الله وصاي، هذا ما كان. مثلا حبوا يفرقوك بينك انت ومرتك، مثلا يفرقوكم من بعض؟ Non، حاجة تاع ربي، وقل يصيبنا الا ما كتبه الله لنا، الدنيا احنا مخلينها على الله، هذا ما كان. D'autres questions s'il vous plaît؟ اي بالطبيعه، خلينا نحكيو ميسالش على المدام. Dédicace بزاف انايا، كريم كوازاكي صاحبي، غاشي بولو بولو كاع بحر، ها ايوا هيا. نرجع لموضوع المدام، message لا، خاطر حسيتك تحبها برشا. نحشق فيها، الله يبارك، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، نحشق فيها ونموت عليها مرتي انا. فما نموت الفرق بيني وبينها. فما رجال هكا مخلصين Bien sûr. وواحدة برك. كيما كاين رجال مخلصين كاين ثاني كنسا، هذه هي. نعرفوا ان انتم الجزائر عندكم معناها القانون نتاعكم يشرع لكم اربعه. القانون تاعنا اربعه، بصح انا غير وحده فيها 10، ما نجمش ندير. انت ضد؟ انا ما نجمش ندخل في الحاجة تاع الدين، خاطش هذاك محطوطة في القران الكريم. انت كمبدا بالنسبة ليك؟ هي زعما وحده بزاف الخير. وحده تكفي؟ وحده بزاف الخير، علاه يدير ربعه انسان؟ قلت لك انا مرتي فيها 10، كي ندير ربعه ما نجمش نبدلها، parce que نحشق فيها بزاف، نموت عليها عمري انا، je t'aime. غاديك يقولوا الرجال الجزائريين حزاره. Ça veut dire quoi؟ معناها ما Ils sont trop jaloux les Algériens bien sûr. حنا نموتوا على نسانا، نعشقوا في نسانا، نغيروا عليهم بزاف. لو كان غير نص تاع صباح يبان نهبلوا. مثلا انت تتدخل في لبسة زوجتك؟ Bien sûr ما تلبس حاجة مزيره على le corps، حاجة طويله، حاجة ما تلبسش حاجه، فهمتي؟ هذه هي. والحجاب؟ الحجاب هي normalement زعما الحجاب c'est pas obligé، شغل jamais الحجاب ما ديريش عليه، غير تبي تلعبها. زعما قلت لك بلي الحجاب ما قادش نقولها ودي ديريه بالسيف. قالت لك انا نخدم في فرنسا ما نجمش. هي؟ اي تو. من بعد نهضر معاها، من بعد رانا في من بعد قلت لك الحجاب normal، لا بغات هي ديرها لا ما. يعني انت ما عندكش مشكله؟ هي في الدين القراني يقول لك ما تفرضش عليها الحجاب حتى هي شغل تريح له، c'est comme ça، هذه هي. Dédicace pour mes parents، بويا وما نسيتهم، خي ما نروح للدار يقولوا لي اللي تغي في مرتك مرتك. هذه هي، نموت عليكم. Voilà، شيت لك هريسه تاع العربي بويا شابه، شيت لك زوج. تو مادام تعيش في فرنسا وانت تعيش في الجزائر، كيفاش عاملين معنا؟ كيما كاع الناس اللي عاملين هكا، تجي عندي في تقعد un mois، 2 mois، تعاود تروح، تعاود. مكتوب ربي، رانا نتبعوا في ربي، المكتوب الله. كيفاش تعرفت عليه؟ Sur internet، sur Facebook، oui. معناها par hasard؟ Par hasard، كان داير واحد la photo في ال photo de profil، غير شفتها هبلت على ديك la photo وشيطتني شيطتني. النهار الاول ما بغاش ترد عليا les messages، un mois وانا نحاول فيها، عاد باش نروح طاحت في الشبكه، خرجت الشبكة كبيره. معناها انت من تصويرة، من photo de profil، ça y est طحت؟ واه، un coup de foudre. تكون مش تصويرتها هذيك. لا، حسيت باللي تصويرتها، قلبي لازم تكون فيلتر. لا، درت la cam من بعد. اه، تاكدت؟ Bien sûr. قداش عرست؟ Ça fait pas bien longtemps, ça fait 3 ans on est ensemble و ça fait واحد 20 jours من اللي عرسنا. On a fait الحلال. ال date نتاع الزواج نتاعك؟ La date le 19 septembre. Le 19 septembre. تخمم انت؟ لا، مشي نخمم، ها شوية تعرفي. Oui. متهنين لاباس؟ الحمد لله يا ربي، المشاكل فيها les problèmes وقاعد دبزه فيها الو الو منا، فهمتي؟ تشوطين هضره غاشي، إيه، كل واحد ربي يسهل عليه. احنا رانا مخلينها على ربي، وربي سبحانه عز وجل هو راه يسير في الكون هذا. اساس العلاقة شنو؟ اساس العلاقة la confiance، وواحد خصه يفهم la personne، فهمتي؟ ويعطيها شوية حرية باش تكون à l'aise، ça y est. نخلي لك كلمة الختام. كلمة الختام، dédicace pour tous les Algériens، les Marocains، les Tunisiens. بلاد شابة باهية، روحوا تاكلوا درهمكم في تونس عند خوتنا parce que تحس روحك à l'aise. ايا و dédicace كاع الناس اللي تعرفني وخوتي وصحابي، و dédicace انا سموني عبد المجيد، تحية الرئيس تبون عبد المجيد في الغيبيه، موتوا عليك وانت خونا وحبيبنا وكبير مجمع وانت رئيسنا، وتحية تونس.